تعبان اوي انا كمان تعبت متأثرا باصابته بفيروس كورونا توفي الممثل المخضرم احمد خليل عن عمر نهز ثمانون عاما بعد مشوار فني حافل قدم خلاله ادوار مميزة ستظل محفورة في الاذهان ولد الفنان الراحل احمد خليل في الخامس عشر من يناير من عام الف وتسعمائة واثنين واربعين وبالتحديد في مدينة بالقاسة القريبة من المنصورة وكان يهوى التمثيل منذ صغره لكن والده رفض ان يسلك طريق التمثيل لانه يريده ان يصبح مهندسا ولكن بعد ان تخرج من الثانوية العامة اصر على دخول معهد السينما ليوافق والده على دخوله المجال الفنية بشرط ان يدخل قسم الاخراج ولكنه دخل من دون علم والده قسم التمثيل لانه كان يعشق التمثيل ولم يعلم والده بذلك الا بعد ان احرز المركز الاول في قسم التمثيل فاقتنع بعد ذلك والده بموهبة ابنه الكبيرة ليوافق على اكمال مشواره في التمثيل بدأ خليل المولود في محافظة الدقهلية بدل تنيل وخريج المعهد العالي للفنون المسرحية في مصر مسيرته الفنية من خشبة المسرح قبل الانتقال الى مجالي الدراما والسينما استطاع خليل بقدراته الفنية اللافتة ان يحجز مكانا له في ذاكرة المشاهدين من خلال تكسيده شخصيات كثيرة في المسلسلات او الافلام اذ قدم اكثر من مئتي عمل من اهم اعماله في الدراما الوجه الاخر الفتوة رسائل كأنه مبارح الكيف مولد وصحب غايب دنيا جديدة الراكين الف سلامة الصقر شهين خرم ابرة الامام الغزالي هرم الست الرئيسة ورد وشوك ابن موت الخفافيش نور مريم كيد النسا لحظة ميلاد الجماعة رحيل مع الشمس اختفاء سعيد مهران موعد مع الوحوش ورق التوت الرجل والطريق فتيات صغيرات حطف بحر الأشرار السماح حكايات المدندش سكة الهلالي أولاد الشوارع علي يويكا السيرة العاشرية زهرة في الأرض البور يا نبيع العشق الإمام محمد عبدو وتعد أبرز المسلسلات التي شارك فيها الفنان الراحل هوانم جاردن سيتي عام 1997 وبوابة الحلواني وحديث الصباح والمساء عام 2001 عن رواية الأديب المصري نجيب محفوظة ذلك شارك خليل في ثلاثة أعمال ديرومية تعرض خلال العام الجاري وهي مسلسلات إلا أنا ولحم غزال وورا كل باب في السينما قدم أفلام إعدام بريء جاءنا البيان التالي بطل من الجنوب كوكب الشرق المهمة القتل اللذيذ امرأة فوق القمة هدى ومعالي الوزير فخ الجواسيس الأراجوز ضحية حب الأوغاد وكتيبة الأعدام مع الفنان الراحل نور الشريف وضد الحكومة وناصر ستة وخمسين مع الفنان الراحل أحمد زكي وما زالت أفلامه تعرض على الشاشات الصغيرة تحقيق حلم طبعا يا ما حلمت بيه انت برضو حلمت بيه كلنا حلمنا بيه